السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقدم لكم كيفية تحضير حلوى شط البحر بالكريمة وعجين السكر. فلنبدأ على بركة الله. نحتاج إلى القليل من عجين السكر البني والأبيض. لعمل الصدفات البحرية نأخذ القليل جدا من العجين الأبيض، نمده بشكل طولي ونلفه على سيخ خشبي لنصنع الصدفة. يعني عملية سهلة وبسيطة والصورة توضح أكثر. ممكن أن نعملها في اللون البني أو الأبيض، وممكن أن نمزج اللونين معا، وممكن أيضا أن نلفها دون سيخ خشبي. هكذا نلف العجين على نفسه، نقطعها من الأعلى ونضع الحفرة التي تشكل الرأس. وبالنسبة للشكل الآخر نمزج القليل من العجين البني والأبيض، دائما نفس الطريقة، يعني من جهة تكون سميكة نوعا ما ومن جهة الأخرى أقل سمك. ثم نبدأ هكذا بوضع بعض النتوءات في الجوانب. بالنسبة للشكل الآخر نعمله بالرأس المخصص الموجود في الأدوات الخاصة بعجين السكر. نلصقها هكذا فوق النتوءات حتى تتشكل لنا الصدفة، ثم نعيدها لكي نشكلها جيدا. وإذا لم تتوفر لدينا هذه يعني الأدوات، ممكن أن نعملها فقط هكذا، نعملها على شكل مثلث ونبدأ في وضع خطوط بالطول. نواصل العمل بنفس الطريقة حتى نصنع يعني بعض الصدفات التي ستكفينا لتزيين الحلوى، والكمية تبقى على حسب حجم الحلوى المحضرة. هنا سنحضر حلوى بقالب 28 سنتيم في الطول و 22 سنتيم في العرض. نحتاج فيها إلى 3 بيضات والقليل من الفانيلا، نضربهم جيدا مع 90 جرام من السكر. عندما يذوب لنا السكر نضيف بشر ليمونة، يعني قشر ليمونة، ونضيف 30 جرام من الزيت النباتي، ونواصل دائما التحريك. ونضيف أيضا 20 جرام يعني عصير ليمونة كاملة. عندما تندمج العناصر جيدا نضيف لها 7 جرامات من خميرة الحلويات و90 جرام من الدقيق. دائما نغربل الدقيق كي لا نحصل على تكتلات أثناء الخلط، وتكون عملية الخلط سهلة. نصبها في قالب الحلوى. بالنسبة لهذه الكيك لا نحتاج فيها إلى كيكة مرتفعة، يعني لأننا سنعمل بها طبقتين فقط. نصنع هكذا مربعات بالسيخ الخشبي كي تتماسك لنا أثناء الطهي. ندخلها فرن على درجة حرارة 180 درجة، تقريبا حوالي نصف ساعة. وعند إخراجها من الفرن نتركها حتى تبرد تماما، ثم نقسمها إلى نصفين. بالنسبة لسيرو الفراولة نأخذ 200 جرام من الفراولة، نقطعها مربعات صغيرة ونضعها مع 100 جرام من السكر تقريبا ساعتين، هي التي نستعملها في هذا الكيك.
نأخذ حوالي 400 جرام من القشدة الطرية، نضربها بالضراب الكهربائي. ودائما كما نعرف تكون القشدة باردة جدا قبل أن نستخدمها. نضع القليل هكذا فوق الطبقة الأولى، ونضع القليل من الفراولة المقطعة. مزيج الفراولة والقشدة يكون مذاق رائع جدا، وخاصة أننا الكيك استخدمنا فيه طعم الليمون الحامض، يعني يكون طعم جيد جدا. ثم نضيف الطبقة الثانية ونسقيها دائما بالباقي من العصير الفراولة، ونضيف الكريمة. يعني هذه الطبقة هي الطبقة العليا. نبدأ في مساواة الكريمة، يعني أهم شيء أن نساوي الجوانب، لأننا سنعمل طبقات أخرى فوق الطبقة البيضاء. لكي نشكل البحر نأخذ القليل من الكريمة ونضيف لها اللون الأزرق حتى نحصل على لون البحر، يعني لون المياه الزرقاء. نضعها في قمع بلاستيكي لتسهيل العمل علينا. ونبدأ بعمل هكذا مستطيل في الوسط، يعني نقسم الحلوى إلى نصفين، النصف نضع فيه الكريمة الزرقاء والنصف يبقى أبيض. لا نساوي الأزرق جيدا، يعني يبقى هكذا تموجات كما المياه. ثم نضيف هكذا القليل من الأزرق والأبيض لكي نشكل موج البحر. نأخذ سيخ خشبي ونبدأ بطريقة دائرية، كي نشكل أمواج البحر. ونبدأ بعمل خطوط بالطول كي نشكل موج البحر. ثم نبدأ بوضع القليل من الكريمة الزرقاء كي نساوي الجوانب. نأخذ حوالي 60 جرام من البسكويت نطحنه جيدا، وهو الذي سنستعمل به الرمل. نبدأ بوضعه فوق الطبقة التي تركناها بيضاء ونساويه بالملعقة. ثم نبدأ بوضع الصدفات البحرية التي عملناها بعجين السكر. نحصل على حلوى لذيذة جدا، خاصة بطعم الفراولة والليمون. مذاق يعطينا إحساس بانتعاشة البحر. شكرا لكم جميعا على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.